أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور النور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. اللهم يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. اللهم يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبتك يا وهاب. اللهم يا عزيم تعزمت بالعزمة والعزمة في عزمتك يا عزيم. اللهم يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علمك يا عليم. اللهم يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدسك يا قدوس. اللهم يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمالك يا جميل. اللهم يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلامك يا سلام. اللهم يا صبور تصبرت بالصبر والصبر في صبرك يا صبور. اللهم يا مليك تملكت والملكوت في ملكوتك يا مليك. اللهم يا رب تربيت بالربوبية والربوبية في ربوبيتك يا رب. اللهم يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. اللهم يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمتك يا حكيم. اللهم يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمدك يا حميد. اللهم يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانيتك يا واحد. اللهم يا
تفردت بالفردانية والفردانية في فردانيتك يا فرد. اللهم يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلمك يا حليم. اللهم يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرتك يا قدير. اللهم يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدمك يا قديم. اللهم يا شاهد تشهدت بالشهادة والشهادة في شهادتك يا شاهد. اللهم يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قربك يا قريب. اللهم يا نسير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرتك يا نسير. اللهم يا فتار تسترت بالستر والستر في سترك يا ستار.